السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة طفلنا مع الدكتور مصطفى عاطف، أخصائي الأطفال وحديث الولادة. النهاردة في الفيديو ده هنكلمكم عن الكحة عند الرضع والأطفال، وأشهر 5 أسباب للكحة عند الرضع والأطفال، وإزاي نتخلص من الكحة عند الأطفال بشكل سليم تماما. أولا، الكحة هي عرض بيجي للطفل وبيدل على وجود مشكلة صحية عند الطفل. يبقى الكحة ليس مرض، ولكن الكحة عرض بيدل على إن في مشكلة بتسبب هذه الكحة عند الطفل. يعني لو الطفل بيكح يبقى لازم في مشكلة عند الطفل هي اللي أدت للكحة دي، ومش معنى إن الطفل بيكح إن إحنا نعالج الكحة ونجيب دواء كحة للطفل يبقى الطفل بيتحسن. الصحيح إن إحنا بنشوف إيه سبب الكحة دي وإيه المشكلة الصحية عند الطفل اللي أدت إلى الكحة دي، وبنعالج السبب فبتتحسن الكحة تماما عند الطفل. إذا الكحة هي عرض وليس مرض. زي مثلا موضوع السخونة عند الأطفال، الطفل لو سخن يبقى في مشكلة هي اللي أدت إلى السخونة، مش السخونة هي المشكلة اللي موجودة عند الطفل. وطبعا إحنا بنعالج السخونة ولكن بندور على المشكلة اللي أدت إلى هذه السخونة وبنعالجها عشان تتحسن السخونة تماما. لكن لو عالجنا العرض اللي هو السخونة هتتحسن فترة من الوقت وهترجع تاني للطفل. والكحة هي وسيلة دفاع طبيعية من الجسم بيعملها عشان يتخلص من الميكروبات اللي موجودة في الحلق واللي موجودة في الرئتين وفي الشعب الهوائية. بكده الجسم بيتخلص من هذه الميكروبات وبيتخلص من الالتهاب عن طريق الكحة. وطبعا هذه الميكروبات وهذا الالتهاب اللي بيحصل في الحلق أو في الشعب الهوائية بتعمل مخاط وبتعمل إفرازات الجسم بيتخلص منها عن طريق الكحة. إذا الكحة هي وسيلة دفاع طبيعية من الجسم ضد أي التهاب بيصيب الحلق وبيصيب الشعب الهوائية. بكده نكون عرفنا ايه هي الكحة. بعد كده هنتكلم عن انواع الكحة عند الاطفال. الكحة بتنقسم الى كحة جافة وكحة رطبة. الكحة الجافة بتيجي للاطفال لو في نزلة برد مثلا او في حساسية على الصدر، والكحة الجافة ايضا بتساعد على التخلص من الافرازات والتنقيط اللي بيفرز من الانف وبيوصل للحلق ويؤدي الى تهيج الحلق ويساعد على الكحة. ده بالنسبة للكحة الجافة. الكحة الرطبة بتحصل لو في التهاب معين في الشعب الهوائية، والالتهاب ده عمل إفرازات ومخاط بيتخلص منه الجسم عن طريق الكحة الرطبة. ومن أسباب الكحة الرطبة الالتهاب الشعبي، وهو الالتهاب في الشعب الهوائية اللي بيصيب الشعب الهوائية وبيكون إفرازات. ده بيعمل الكحة الرطبة عند الطفل. والكحة الرطبة بتصاحب العدوى البكتيرية اللي بتصيب الشعب الهوائية، ده بيعمل إفرازات في الشعب الهوائية وبتؤدي إلى كحة رطبة. ده بالنسبة للكحة الرطبة. بعد كده هنتكلم عن أشهر 5 أسباب للكحة عند الأطفال وعند الرضع. أول سبب هو نزلة البرد. نزلة البرد عند الطفل بتعمل رشح وبتعمل زكام وبتعمل التهاب خفيف في الحلق، والرشح والزكام والإفرازات اللي جاية من الأنف بتهيج الحلق وبتعمل كحة خفيفة. ده أول سبب من أسباب الكحة وهو نزلات البرد. نعالج نزلة البرد لو كان الطفل صغير بندي نقط مضادة للاحتقان للأنف، زي مثلا نقط الأوتروفين بيبي سلاين. النقط دي بتعالج الاحتقان الموجود وبتعالج نزلة البرد وبتتحسن الكحة على طول. النقط دي بنستخدمها لمدة 5 أيام أو أسبوع بالكتير واحنا بنعالج نزلة البرد وبنعالج احتقان الأنف. لو الأنف مسدودة وما تحسنتش بنقط الأنف بنضطر نستخدم بخاخات ماء البحر لإزالة الاحتقان الموجود في الأنف ولعلاج انسداد الأنف، أو نستخدم غسيل الأنف بمحلول الملح بالنسبة للطفل الرضيع. ولو في نزلة برد عند الطفل والطفل أكبر من 6 سنوات بنستخدم مضادات الحساسية أشربة. بندي مضاد الحساسية شراب للطفل بيساعد على تحسن نزلة البرد وبتخف نزلة البرد. ولو في حساسية أنف مع نزلة البرد بنعالج حساسية الأنف ببعض الأدوية زي مثلا البخاخات المستخدمة في علاج حساسية الأنف للطفل. ده بالنسبة لأول سبب وهو نزلة البرد. تاني سبب للكحة عند الأطفال والرضع هو النزلات الشعبية والنزلات الشعيبية، ودي بتيجي للطفل. بنفرق ازاي بين النزلات الشعبية والنزلات الشعيبية؟ أول حاجة على حسب المكان. النزلات الشعبية بتيجي للشعب الهوائية الأكبر شوية،
والنزلات الشعيبية بتيجي للشعب الهوائية الأصغر شوية. تاني حاجة هو عمر الطفل. النزلات الشعبية بتيجي للأطفال الأكبر شوية وبتصيب زي ما قلنا الشعب الهوائية الأكبر شوية، وبتعمل كحة رطبة مصاحبة ببلغم بيجي للطفل. ده بالنسبة للنزلة الشعبية. والنزلة الشعيبية زي ما قلنا بتصيب الشعيبات الصغيرة شوية وبتيجي للأطفال الأصغر سنا، بتيجي للأطفال اللي أقل من سنتين. إذا النزلة الشعيبية للطفل بتيجي للطفل الأقل من سنتين وبتكون أسوأ شوية، بتكون حالة الطفل فيها أسوأ شوية لأن الطفل بيكون صغير. بتيجي للطفل الرضيع أقل من سنتين، دي النزلة الشعيبية. ثالث تفرقة وهو السبب. النزلات الشعبية بيكون سببها بكتيريا أو فيروسات، دي النزلة الشعبية. النزلات الشعيبية بيكون السبب غالبا هو فيروسات هي اللي بتعمل النزلة الشعيبية عند الطفل اللي أقل من سنتين. بعد كده الأعراض. في النزلات الشعبية والشعيبية بيكون في أعراض أخرى، مثلا بيكون في رشح وزكام، بيكون الطفل جاله نزلة برد وبعد كده نزلة البرد قلبت بيه التهاب شعبي أو شعيبي. وممكن الطفل يكون عنده التهاب في الحلق لو الطفل جاله التهاب حلق وبعد كده اتطور الموضوع وانتقل الالتهاب إلى الشعب الهوائية وحصل للطفل نزلة شعبية أو نزلة شعيبية. إذا بيكون في أعراض أخرى مصاحبة للنزلات الشعبية والشعيبية زي مثلا الزكام ونزلة البرد وزي التهاب الحلق. تاني حاجة في الأعراض بتكون مع الكحة في صوت بلغم موجود. مع النزلات الشعبية والشعيبية وبالذات مع النزلات الشعبية بيكون في صوت بلغم موجود مع الكحة، بتسمعه الأم وبيسمعه الطبيب بالسماعة. ده بيبقى موجود مع النزلات الشعبية. بنعالج ازاي النزلات الشعبية او الشعيبية؟ افضل علاج للنزلات الشعبية عند الاطفال هي اول حاجة الطفل بيرتاح وما بيعملش مجهود. تاني حاجة الطفل بيشرب سوائل كتير. السوائل الكتير مهمة جدا في النزلات الشعبية، بتدوب البلغم وبتقوي مناعة الطفل وبتخلي الطفل يقدر يتخلص من البلغم واللي موجود وبتحسن الطفل. ده بالنسبة للسوائل. تالت حاجة من العلاج هو على حسب علاج السبب. لو السبب بكتيري والنزلة الشعبية سببها بكتيريا بندي في الحالة دي مضاد حيوي مناسب، وطبعا على حسب استشارة الطبيب. والمضاد الحيوي ده بيكون لفترة معينة بيحددها الطبيب بعد ما يفحص الطفل ويتأكد ان سبب النزلة الشعبية هو بكتيريا. ولو النزلة الشعبية او الشعيبية سببها فيروسات الطفل في الحالة دي ما بياخدش اي مضاد حيوي. بعد كده بندي ادوية كحة. النزلة الشعبية بيكون معاها كحة، بندي ادوية زي ادوية موسعة للشعب الهوائية. ولو في بلغم مع الكحة بندي ادوية طاردة ومذيبة للبلغم، بتدوب البلغم الموجود وبتسهل خروجه وبتسهل ان الطفل يخرج البلغم ده وبتحسن الكحة وبتساعد على شفاء الطفل. وطبعا بعد كده بندي جلسات استنشاق بخار على حسب استشارة الطبيب. وجلسات البخار دي بتكون جلسات مختلفة مثل جلسة فاركولين او جلسة بالموكورت او جلسة اتروفيل. وطبعا الجلسات دي بنديها على حسب اوامر الطبيب، يا اما في المنزل الطفل بياخد جلسات استنشاق البخار دي في المنزل لمدة كام يوم، او في المستشفى لو الطبيب امر بحجز الطفل في المستشفى وبيديله وبيكتب له جلسات استنشاق البخار دي. ثالث سبب هو حساسية الصدر عند الأطفال. حساسية الصدر عند الأطفال من ضمن أسباب الكحة عند الأطفال وعند الرضع. وحساسية الصدر يا إما الطفل بيكون متشخص قبل كده ومعروف عنده حساسية صدر، أو لو الطفل هيتم تشخيصه لأول مرة الطبيب بيكشف على الطفل وبيفحصه وبيعرف إن عنده حساسية صدر عن طريق عدة أمور بتميز حساسية الصدر عند الأطفال. الأمور اللي بتميز حساسية الصدر عند الأطفال هي إن الكحة عادة بتيجي في الليل، والكحة عادة بتيجي على هيئة نوبات. الطفل مرة واحدة نايم في الليل وبيصحى بيكح جامد لمدة ربع ساعة أو نص ساعة، بيكح كحة متواصلة وبتكون كحة جافة. يبقى قلنا بتكون الكحة أكتر في الليل وبتكون الكحة على هيئة نوبات. ثالث حاجة الكحة بتيجي بعد مثيرات الحساسية، لو الطفل اتعرض لتراب أو دخان
او عطور او اي حاجه من مثيرات الحساسيه فجاه بيكح جامد وبتحصل له الكحه المميزه لحساسيه الصدر عند الاطفال. رابع حاجه، بعض حالات حساسيه الصدر عند الاطفال بيكون في تاريخ مرضي في العيله، بيكون الاب او الام او احد الاخوات بيكون عندهم حساسيه صدر او اي نوع من الحساسيه زي حساسيه الانف مثلا. النقطه اللي بعد كده ان الكحه بتاعه حساسيه الصدر بتيجي في مواسم معينه بتيجي فيها الكحه وبتيجي فيها نوبات الكحه بتاعه حساسيه الصدر، زي مثلا موسم الربيع اللي بيكون فيه حبوب لقاح موجوده في الجو، دي بتثير الكحه عند الطفل وبتعمل نوبات الكحه المميزه لحساسيه الصدر عند الطفل. ازاي نعالج الكحه اللي سببها حساسيه الصدر عند الاطفال؟ افضل علاج للكحه بتاعه حساسيه الصدر عند الاطفال هو استنشاق جلسات البخار. جلسات البخار مهمه جدا في حساسيه الصدر، بتهدي الطفل وبتخفف الازمه وبتخلي الطفل يتحسن. تاني حاجة، بيدي الطبيب أدوية مضادة لحساسية الصدر سواء في صورة شراب أو في صورة بخاخات. في بخاخات بياخدها الطفل لعلاج حساسية الصدر مهمة جدا، وطبعا لو كان الطفل كبير أكبر من 6 سنوات. تالت حاجة في العلاج هو البعد عن مثيرات الحساسية. لازم الطفل يبعد عن مثيرات الحساسية وعن الحاجة اللي هيجت له الجهاز التنفسي وهيجت له الكحة وعملت له نوبات الكحة بتاعة حساسية الصدر، ودي مهمة جدا في العلاج. رابع حاجة من أسباب الكحة هو حساسية الأنف. حساسية الأنف في بعض الأطفال عندهم حساسية أنف بيجي لهم كحة. الكحة هنا بتكون ليها مميزات، بتكون كحة جافة والكحة بتزيد في فترة الصبح، وبيكون هناك حكة في الأنف، إحساس بالحكة في الأنف والهرش في منطقة الأنف. ولو الطفل كبير بيحس بالحكة في منطقة الحلق، ده بالنسبة للكحة بسبب حساسية الأنف. وفي الحالة دي العلاج بعض الأدوية المضادة للحساسية سواء في صورة أشربة أو بخاخات مضادة للحساسية للأنف. ده بالنسبة لموضوع حساسية الأنف، ده رابع سبب من أسباب الكحة عند الأطفال وعند الرضع. خامس سبب للكحة عند الأطفال هو الالتهاب الرئوي. طبعا لو الطفل عنده نزلة برد أو عنده التهاب في الحلق أو عنده نزلة شعبية والموضوع اتطور وحصل شدة في الالتهاب، ممكن يحصل في الحالة دي حاجة خطيرة وهي الالتهاب الرئوي. الالتهاب الرئوي حاجة مهمة وخطيرة بتصيب الطفل ولازم نخلي بالنا منها، وده بيصيب الجهاز التنفسي السفلي. والالتهاب الرئوي من ضمن أعراضه هو الكحة، وبيكون في حاجات مصاحبة للكحة زي مثلا صعوبة في التنفس أو النهجان. الطفل لو بيكح وبينهج أو عنده صعوبة في التنفس، ده بيكون عنده التهاب رئوي. في الحالة دي لازم نستشير الطبيب فورا أو لازم نروح إلى أقرب مستشفى، لأن في أغلب الأحيان بيكون العلاج هو حجز الطفل في المستشفى، بياخد العلاج المناسب وبياخد الجلسات المناسبة وبياخد استنشاق أكسجين وبياخد المضادات الحيوية في الوريد وبياخد محاليل وريدية. ده بالنسبة لي السبب الخامس وهو الالتهاب الرئوي، ده خامس سبب ومن ضمن أخطر أسباب الكحة عند الأطفال وعند الرضع.